النهاردة هجرب أعمل تيشيرتات المنتخبات التمانية اللي موجودة دلوقتي في كأس العالم بالورق. وكمان عايزة أجرب الألوان الجديدة دي. أنا عارفة إني قلت مش هشتري ألوان جديدة إلا لما أخلص اللي عندي، بس أنا مش عندي أكريليك ماركرز فبصراحة جبتها. يلا نبدأ. وأول حاجة هكون محتاجة ورقة A4. تاني حاجة الستاند، ونحط الموبايل هنا. الورقة ال A4 دي بقسمها 2 وكل نص بعمل بيه تيشيرت. وهتلاقوني بستخدم مسطرة حديد، دي ساعدتني قوي ان انا اطلع نتيجة من غير مقص ويكون شكلها حلو. باخد اول نص من الورقة وبحدد نصه كده وببدأ اطبق كل جنب على النقطة اللي في النص دي. ساعات بحس انه كفاية نشوف الصورة، مش محتاجين شرح، لان الشرح بيصعب الموضوع وهو بيكون سهل اصلا. فانا بطأت الطريقة خالص عشان تعرفوا تمشوا معايا خطوة بخطوة لو حبيتوا تعملوه. ده ورق عادي بتاع الطباعة، وممكن تعمله بورق مسطر لان كده كده هيتلون. اي ورق. عملت كذا حجم، كنت بجرب كده قبل ما اصور، بس ده اكتر حجم عجبني. انا جبت 12 لون بس، فاحتجت ان انا استخدم ماركر عادي من اللي عندي بتاع الوايت بورد عشان اللون الكحلي مش موجود. هجربها معاكم على ورقة كده الاول. نرجع الستاند تاني ونكمل تلوين. وهنا انا غلطت، بعدل عادي جدا باللون الابيض. دي النتيجة النهائية. عايزاكم تقولوا انه احلى اتنين هو تيشيرت مصر وتيشيرت المغرب، والمغرب اكتر عشان زوجي العزيز هو اللي ملونه. من وانا صغيرة بحب كأس العالم، بس ده أسوأ سيناريو انا اتفرجت عليه. بس ده اللي انا شايفاه دلوقتي، مش هقتنع بحاجة غير كده.